شويه. دونك عندنا الموديل d'info. اللي كيتقسم لنا جوج الحوايج. دونك لاركتيكتور هي باش نبداو. et l'algorithmique. دونك غنبداو الكور ديالنا ديال لاركتيكتور دورديناتور وغادي نتعرفوا في هذه الحصه هذه شنو هو ان سيستيم انفورماتيك. دونك هذه الحصه هذه غادي نخرجوا بالمعلومات ديال سيستيم انفورماتيك شنو هو. Monsieur, s'il vous plaît, عندي واحد لا كيسيون. ها فولي واش هاد لو موديول عند بوغ هادوك ميب فلي فيستي واش داخل هاد الموديول في الاس 1؟ فوالا نحاولوا نوضحوا هذا وي بالنسبه انا نوضحها ايوب. دونك اللي ما حضرش في الاول هذا لو موديول هذا بالنسبه للناس ديال لي زينسا وكاين حتى الدراري ديال الميب. دونك حتى هما عندهم الالغوريثميك والاركتيكتور كاين اللي كيدير فيها غير واحد البارتي الاولى غير اون جينيرال وكيدخل ديريكتومون الالغوريثميك. اوكي دونك هاد لانتروداكسيون غادي تكون جينيرال على الموديل ديال الانفورماتيك وغادي يقيشي شويه الاركتيكتور. اوكي دونك دريد الميب حتى هو راه انتريسون ماشي الميب ولينسا. دونك هادي اون بيتيت انتروداكسيون اللي غادي نديروه صالحه زعما اي واحد غادي يدخل لهاد الدومين دانفورماتيك لا سوا بروغراماسيون لا سوا غادي يقرا لانفورماتيك اون جينيرال في هاد السيمستر هذا. دونك بالنسبه للميب كما قال الاستاذ حمزه عندنا غادي يقراو الالغوريثميك زائد بروغراماسيون. بيان سور هنايا كنهضروا على الاس 1 داكور. دونك كاين الغوريثميك 1 اي بروغراماسيون 1 وكاين في الاس 3 الغوريثميك 2 و بروغراماسيون 2 داكور. دونك هكا مفصله لانفورماتيك عند الناس ديال الميب لي فيست. دونك فاش نجيو لينسا كيقراو في هذا السيمستر هادي كيقراو جوست l'architecture ديال l'architecture d'ordinateur, d'accord, plus l'algorithme. دونك اللي يمكن نستنتجوا من هادشي هذا كو الناس ديال الميب غادي تقسم لهم الالغوريثميك على جوج، الالغوريثميك 1 والالغوريثميك 2. دونك الناس ديال الانسا غادي انفونسيو في هذا السيمستر هذه في الالغوريثميك. دونك غادي افونسيو بزاف تقريبا خصنا نكملوا لي طاش كاملين ولي شابيتر كاملين. بالنسبه للناس ديال الميب لا كيتقسم لهم البروغرام على جوج حيت كيقراو الالغوريثميك والبروغراماسيون على فوا. دونك هذا هو الفرق اللي كاين. نبداو في الكور ديالنا اللي هو لانفورماتيك. دونك دي زيدي جينيرال على لانفورماتيك. وخصنا قلنا في البدايه اننا ليدي اللي غادي نخرجوا منها في هذا لو كور هو لا ديفينيسيون ديال سيستيم انفورماتيك شنو هو. دونك خصنا نكونوا قادرين باش نديفينيو ان سيستيم انفورماتيك. Donc l'informatique dans la vie quotidienne et entreprise. Donc l'informatique دايره بينا كل نهار كنستعملوا الانفورماتيك
ولا شي حاجه مهمه في الحياه ديالنا في لافي كوتيديان ديالنا. دونك منها فيسبوك، انستغرام، واتساب، كنا كنستعملوا لانفورماتيك، كنا عندنا التليفون، دونك كنا كنستعملوا عندنا اكسي لانفورماتيك. في الدومين اندستريال كذلك ولات واحد الحاجه اللي انديسبونسابل لوتوماتيزاسيون دي شوز ديال لي طاش داخله بارتو. دونك لو دومين اندستريال. مثال اخر على الانفورماتيك في حياتنا ابليكاسيون ديال بانكا. دونك ما بقيتيش ضروري تمشي للبانكا باش دير دي زوبيراسيون اللي هما ضروريين، وليتي من التليفون ديالك تقدر دير بزاف ديال زوبيراسيون. دونك لا غادي نديطايو شنو هي لانفورماتيك. دونك لانفورماتيك كتكون لنا من جوج الحوايج. اولا لانفورماسيون بلس تريتمون. والتريتمون غادي نشوفوا فيه جوج ديال الانواع، تريتمون مانيوال اي تريتمون اوتوماتيك. Donc, l'information. L'information désigne à la fois le message à communiquer et les symboles utilisés pour l'écrire. Donc, on a des exemples. Je vais vous montrer l'information. La définition d'elle. Donc, on a plusieurs exemples. L'exemple 1, la température, 50 degrés. L'exemple 2, 50 dirhams. L'exemple 3, 50 km. L'exemple 4, 50 ans. Et l'exemple 5 désigne 50. Juste 50. دونك نرجعوا للمثال الاول. المثال الاول عندنا كاملين كيتشاركوا في واحد الحاجه وحده اللي هي 50 50 50. دونك اللي الاختلاف بيناتهم ان هاد 50 هنايا في المثال الاول كتعطينا كنفهموا منها جوست من غير لو سامبول غير ليماج كنفهموا انها كنهضروا على لا تمبيراتور. دونك عندنا 50 دوغري. من المثال الثاني كنفهموا ان عندنا 50 ديغرام. ثالثه 50 كيلومتر. المثال الرابع 50 اسمح لي السي ايوب نقاطعك. وي وي اسمح لي. بالنسبه للدراري اللي كاينين هنا دونك باش ما يخرجوش قبل ما يخرجوا حيت كاين الماكس كاينه سيونس ديال الاناليز مور ايوب نيشان. دونك لا سيونس داناليز اون فوا غادي يسالي ايوب غادي نحط لكم لو ليان مع السي ايوب واحد اخر. اوكي دونك غير كوم انفورماسيون ما عرفتش واش بارطاجا يوسف ولا لا مي كاينه اون سيونس داناليز جوست ابري. يلا شكرا. وي داك. مي ليكزومبل الخامس ما كنفهموا منه والو. دونك 50 وصافي. دونك هذه ما نقدروش نقولوا عليها انفورماسيون. دونك شنو هي لانفورماسيون؟ لانفورماسيون هي واحد لا دوني بلس واحد لو سونس. دونك الا رجعنا لي زيكزامبل ديالنا عندنا لا دوني ديالنا هي 50 50 في ليكزامبل 1 2 3 اي 4. ولكن لو سونس كل كيختلفوا. عندنا واحد لا ديفيرونس في لو سونس ديال كل اكزامبل. دونك هنايا في هاد ليكزامبل عاوتاني عندنا دو ميساج. عندنا ديفونس دو فيلمي وعندنا واحد سامبول ولا واحد ليماج اللي كتقول نفس الميساج. دونك عندنا جوج ديال لي زيماج ولا جوج ديال لي سامبول، وحده ايكري وحده جوست ايماج. داكوغ. ولكن كيقولوا لنا لا ميم انفورماسيون، كيعطيونا لا ميم انفورماسيون. الفرق اللي بيناتهم فقط في لا ريبريزونطاسيون ديالو. دونك عندنا في الاولى عندنا ميساج ايكري وهنايا عندنا ميساج باغ ايماج. Donc, les représentations de l'information. Donc, l'information peut être vue, lue, entendre,
elle peut donc prendre plusieurs formes. Donc فاش كنهضروا على l'information في ليماجيناسيون ديالنا ان ما كاينش انفورماسيون وحده. نقدروا نجيبوا انفورماسيون من جورنال، نقدروا نجيبوها من تصويره، نقدروا نجيبوها من صوت في الراديو، نقدروا نجيبوها عندنا بليزيور سورس دانفورماسيون. دونك هادشي اللي كيقولنا هنايا تكست ايماج سون فيديو سامبول. دونك عندنا بليزيور سورس ولا فورم بليزيور فورم دانفورماسيون. دونك ثاني حاجه قلنا عندنا لانفورماسيون، عندنا لو تريتمون. باش نفهموا لو تريتمون نعطيو هذا ليكزامبل. هذا عندنا لو مو انفورماتيك. هذا لو مو انفورماتيك écrit en minuscule. دونك ابري واحد لو تريتمون كيعطينا لو مو انفورماتيك en ماجيسكول. دونك كنكونوا كنكتبوا في الوورد في المثال، كتبغي تحول واحد ترانسفورمي سيغتان مو en ماجيسكول، دونك كتعطي لوردر لورديناتور باش يترانسفورمي لك ولا باش يدير لك هذه العمليه هذه. دونك هذيك العمليه كامله، داك البروسيسوس كامل هو لو تريتمون. مثال واحد اخر، دونك عندنا ان طابلو qui contient plusieurs nombres. عندنا 1 15 153 20 12. دونك هادشي كيبان لنا ديزوردوني. دونك عطيت عاوتاني بغيت هاد لي نيميرو اللي في اولا لي دوني اللي عندنا في الطابلو يكونوا بواحد الترتيب اللي هو كرواسون. دونك ابري واحد لو تريتمون نقدر نرجع لهم بحال هكا. دونك عطيني واحد لو طابلو اللي فيه لو نومبر اوردوني في لوردر كرواسون. دونك 1 12 15 20 et 153. دونك تو سامبلومون لو تريتمون اولا فوقاش كيكون عندنا تريتمون كيكون عندنا في الاول انفورماسيون دونطري، من بعد كنديروا عليها واحد لو تريتمون وكتعطينا انفورماسيون دو سورتي. بحال هذا المثال لانفورماسيون دونطري هنايا هي لو مو انفورماتيك اون مينيسكول، من بعد واحد لو تريتمون دوني عطانا لو مو انفورماتيك اون ماجيسكول. كذلك هنايا في هذا لو طابلو هذا لي دوني دونطري، لي دوني دونطري ولا لانفورماسيون دونطري هو هاد لي دوني اللي عندنا في الطابلو. ابري واحد لو تريتمون عطانا انفورماسيون دو سورتي قلنا هاد لي نيميرو في l'ordre croissant. Donc le traitement est une suite d'opérations effectuées pour transformer des données en résultats. Donc هذا هو لو تريتمون. كيكونوا عندنا دي دوني d'entrée après un certain traitement كيعطينا انفورماسيون دو سورتي. دونك هنايا لو تيب دو تريتمون غنشوفوا في هاد ليكزامبل 1. عندنا واحد لا كونتيتي دارجون بغينا نعرفوا شحال. دونك كتحسب بيديك، تبقى تحسب تعرف شحال. دونك دوني دونطري هو لارجون، واحد لا كونتيتي دارجون. ابري واحد لو تريتمون مانيويل كيعطيك لو نومبر اولا لو نومبر ديال لارجون اللي عندك ولا الكونتيتي دارجون اللي عندك. هنايا نفس الحاجه، يعني نفس العمليه مي l'outil diffère. Traitement automatique. Donc هنايا هاد لا ماشين كنعطي واحد لا كونتيتي دارجون هي كتحسب لنا كتعطينا الريزولتا. دونك بجوجهم درنا ان تريتمون ولكن الاختلاف اللي بيناتهم هو ان تريتمون مانيويل effectué par un homme وهنايا تريتمون اوتوماتيك اللي كيدار par la machine. دونك دي زيكزامبل ديال تريتمون اوتوماتيك. عندنا غيشي اوتوماتيك اللي كنعطيوه واحد لانفورماسيون دونطري. ديما كدوا لي على لانفورماسيون دونطري كاينه في لاكارت ديالك اللي كتعطيها للسيستيم. ابري واحد لو تريتمون هو كيعطيك واحد لي شوا وانت ديك الساعه كتختار باغمي داك لي شوا واش بغيتي تخرج فلوس ولا كونتيتي د الفلوس اللي بغيتي ولا بغيتي غير دير شي عمليه اخرى. دونك كاين بلوزيور تريتمون عاد كيعطيك واحد لو ريزولتا فينال. كذلك هنايا اكزومبل واحد اخر ديال تريتمون اوتوماتيك هو لا بورت اوتوماتيك اللي كتوصل حداها. دونك لانفورماسيون دونطري هو لا بيرسون ولا هو لوبجي، نقولوا لوبجي. دونك اون فوا غادي يوصل واحد لوبجي للباب غادي ديتيكتا باغ واحد الكابتور داكور غادي تحل الباب. دونك عطاتنا انفورماسيون ولا واحد الريزولتا، واحد لانفورماسيون دو سورتي.
Donc, les types de traitement, un traitement manuel, toutes les opérations effectuées par l'être humain, traitement semi-automatique, une partie des tâches est assurée par l'être humain et l'autre partie réalisée par les moyens technologiques. هادشي كنشوفوه حتى في البيت عندنا. دونك نقدروا كابسط مثال كاين ماكينه الصابون اللي ضروري دير واحد الانترفونسيون ايمان عاد باش تصب لك، وكاينه الماكينه اللي هي اوتوماتيك 100%. دونك انت كتعطيها لانفورماسيون دونطري اللي هي الحوايج ولا لا كونتيتي ديال الحوايج، وهي كتعطيك في لانفورماسيون باغ واحد لو تريتمون، كتعطيك واحد لانفورماسيون دو سورسي اللي هما ديك الحوايج خصهم يكونوا نقيين. انت كتعطيها واحد لي بارامتر، الماء يكون سخون ولا كذا، وهي كدير لو تريتمون اللي بغا لوتيليزاتور. Traitement automatique, toutes les tâches sont effectuées uniquement par des moyens technologiques. Donc, sans l'intervention humaine. Le traitement automatique. Donc, traitement manuel. هنا واحد l'exemple اللي واحد السيد خدام، واحد الموظف اللي عنده بزاف ديال لي دوسي كتبهم. دونك فاش كنديروا التريتمون هنايا من لي زانكونفينيون ديال التريتمون مانيوال. فاش كنديروا التريتمون مانيوال كنمشيو بواحد الوتيره بطيئه جدا وما كيكونش داك الرضا. دونك كتكون داك لا فاتيغ، الخدمه كتوصل معطله، دونك بزاف د الحوايج. دونك هنا غادي يجي الدور ديال تريتمون اوتوماتيك. دونك باش نديروا تريتمون اوتوماتيك، الفكره هي هاد لي دوسي هاد لي زانفورماسيون دونطري ندخلوهم للبي سي اللي هو واحد المويان اللي كي بيرمي ديفيكتوي لو تريتمون اوتوماتيك. دونك كنكونوا فرحانين، كيمشي داكشي بزربه وكنديروا تريتمون اوتوماتيك ديالنا. دونك هنا غادي تجي ابخي ما شفنا لا نوسيون ديال تريتمون ديال لانفورماسيون ديال التريتمون، هنا غادي تجي لا نوسيون ديال لانفورماتيك. شنو هي لانفورماتيك؟ Donc, l'informatique est la science du traitement automatique des informations. Donc, فوقاش نقول انني كنهضر على انفورماتيك، ان سيستيم انفورماتيك فاش يكونوا عندي دي زانفورماسيون وفاش يكونوا اوتوماتيك. هاد لي زانفورماسيون كندير لهم واحد لو تريتمون اوتوماتيك. دونك هنايا عندنا اكزامبل ديال سيستيم انفورماتيك. Donc, on a l'ordinateur ou la partie matérielle plus un système d'exploitation. Donc, l'ordinateur ou tout ce qui est calcul automatique, etc. Système d'exploitation qui est l'interface entre هذا الماتيريال هذا وواحد لي زابليكاسيون اللي غنشوفهم هنايا. دونك لي زيكزامبل ديال لي سيستيم ديكسبلواتاسيون اللي كنستعملوهم ديما ولا اللي كنسمعوهم ديما. دونك عندنا الويندوز اللي تقريبا كلشي كيستعملو، الماك اوس اللي كيستعمل صحاب ابل وهذا، لي زوندرويد اللي كاينين في لي تيليفون، اي لوبانتو ولا لينكس. دونك هادو سو سون كيديروا لو ميم ترافاي، دونك كيجيستيونيو لي طاش ديال من هاد لي طاش ديال لي لوجيسيال دابليكاسيون. دونك كاكزومبل نتايا فاش كتحل البيسي ديالك كلشي دابا راه حال واحد النافيغاتور، حال زوم، داير بزاف د لي طاش في الاورديناتور ديالو، بحال باوربوينت، وورد، بزاف ديال لابليكاسيون. شكون اللي كيجيري هاد لي زابليكاسيون؟ دونك هو هاد لو سيستيم ديكسبلواتاسيون. دونك الخدمه ديال لو سيستيم ديكسبلواتاسيون هو داك لا جيستيون دي طاش. انت كتكون خدام في ابليكاسيون كتبقى داك لاطاش خدامه وكتمشي ابليكاسيون اخرى وكتخدم خدمه اخرى. دونك اللي كيدير هادشي هذا اللي كيجمع بيناتهم ولا اللي كيجيستيونيهم هو سيستيم ديكسبلواتاسيون. دونك هنا فين كيدخل لو شوا ديال سيستيم ديكسبلواتاسيون البلو ادابتي اللي لك نتايا كايتيليزاتور. واش انت محتاج اندرويد، محتاج ويندوز، محتاج يوبانتو، محتاج ماك اوس. دونك انت كايتيليزاتور سا ديبون د الكاي تشارج اللي عندك ولا ليتيليزاسيون اللي باغي ديرها كتختار بيان سور على حساب لا فاسيليتي، على حساب لا فيتاس وبزاف د الحوايج ولا سيكوريتي.
دونك هادشي كامل دونك بثلاثه دونك بارتي ماتيريال اللي هي في هذه الحاله لورديناتور بلس سيستيم ديكسبلواتاسيون بلس اللوجيسيال دابليكاسيون كيكونوا لنا واحد لو سيستيم انفورماتيك. دونك ما يمكنليش نهضر على سيستيم انفورماتيك وعندي غير بي سي بوحدو جوست لو ماتيريال، ولا عندي غير لو لوجيسيال ولا. دونك ما كنهضر على سيستيم انفورماتيك حتى كيكون عندي هاد لي trois choses. دونك هنايا كنزيدو نفهمو اكثر. دونك هادشي اللي درناه في هاد السلايد كي بريسيد دونك هو هذا. دونك الماتيريال انفورماتيك كيكومونيكي مع سيستيم ديكسبلواتاسيون قلنا كمثال ويندوز. هاد السيستيم ديكسبلواتاسيون كيكومونيكي مع لابليكاسيون، هاد لابليكاسيون كتكومونيكي مع ليوتيليزاتور اللي هو نتايا. Donc des exemples ou là des autres exemples là système informatique باش ما يبقاش بالكم راه غير بي سي. فاش حتى كنشوف بي سي عاد كنهضر على سيستيم انفورماتيك، راه السيستيم انفورماتيك اي بارتو. دونك هنايا جوست خصنا واحد البارتي ماتيريال اللي هو في هذه الحاله البلاي ستيشن ديالنا ولا تيلي، والبارتي لوجيسيال هي داك لي جو اللي كنلعبوا بهم. وهكا كونا واحد لو سيستيم انفورماتيك. كذلك un autre exemple هنايا التليفون كذلك بارتي ماتيريال، واحد البارتي ماتيريال اللي هو التليفون ديالنا، والسيستيم ديكسبلواتاسيون في الحاله ديال الايفون كيكون هو الاي او اس، ولا في الحاله ديال سامسونج ولا دي زوتر تليفون كيكون هو الاندرويد. والبارتي لوجيسيال هما لي زابليكاسيون اللي كنستعملو يوميا. دونك هادشي ما يجيناش غريب حيت كل نهار كنخدموا به غير هو باش نديفينيو هنايا في هذا الكور هذا جوست باش نديفينيو شنو هو السيستيم انفورماتيك. دونك كريزومي الى قطعتك السي ايوب. قول لي اخويا. اوكي السلام عليكم الشباب. فوالا دونك اللي عنده اي كيسيون اما يخليه السي ايوب الشات اولا اكتيفي الميكرو وتجاوب مع الاستاذ ديالو ويطرح لي كيسيون. هاد لا سيونس هادي كيبريزونطي لكم هاد لي سلايد هادو، راه هي واحد لانتروداكسيون جينيرال باش تعرفوا علاش لانفورماتيك اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي بالنسبه لا سيونس لا دوزيام سيونس ديال اليوم ان شاء الله. اوكي راه خليت لكم لو ليان ديالها غتكون في الاناليز 1. اناليز 1 راه لو ليان زوم ها انا خليته كوبي جوج ديال المرات وخليوه عندكم. اسمح لي سي يوسف. يوسف وي حمزه. دونك هنايا راه كاين هاد لا سيونس راه عندها دوري إليميتي، بامكان الدراري يبقاو هنايا ونعيطوا للبروف ايوب الاخر يجي يكمل لهم الاناليز هنايا. اوكي ممكن نكمل هنايا اولا دابا بارطاجيتي واقيلا في لي جروب ياك. ما كان حتى شي مشكل اصلا. حاضر مبارطاجيت حاضرين معنا الدراري 95 تقريبا راه قريبه. اوكي سي بون اوكي باش نهدلو ليا يجي ايوب يكمل هنايا. واخا صافي غير سوبريمي لي جروب. داكور دوك عندنا جوج ديال ايوب. ايوب انفو ايوب با. اوكي ميرسي. D'accord. Donc, qu'à résumer, laisse-nous l'informatique. Donc, il y a l'automatique, c'est automatique plus l'information. Ou là, l'information plus le traitement automatique. Donc, traitement automatique de l'information. Ordinateur, هو كمثال. ordinateur هو واحد الماشين اللي غادي نقراو غادي نديطايوها في الكور. حنا عطينا امثله بزاف باش يكون عندنا ان سيستيم انفورماتيك. شفنا بلاي ستيشن، شفنا تليفون، مي في الكور غادي نشوفوا الديتاي ديال لورديناتور. ولا فهمنا لورديناتور ولي كومبوزون ديال لورديناتور غادي تقريبا راه نفس الحوايج، نفس لي كونستيتيون، يختلفوا فقط لي بيريفيريك وشي حوايج اخرى. دونك نفس البرانسيب. Donc l'ordinateur, les machines de traitement de l'information, ou les qui donnent le traitement. Donc les types d'information et représentation qui me type d'information, c'est-à-dire valeur numérique, c'est-à-dire texte, image, son, vidéo, etc. Donc il y a plusieurs formes ou plusieurs types de l'information. Donc juste c'est quoi la donnée ou quoi le message qu'on فيها واحد الميساج داك لانفورماسيون.
représenter les représentations de l'information, donc représenter sous forme de données numériques. هنا هادشي غادي نشوفوا في الكور en détail. Donc Le système binaire. Le système binaire, voilà. Donc l'ordinateur ou le calculateur en général كيفهمنا غير système binaire, كيفهمنا غير 0 et 1, tout ou rien. Donc إما كنقول إما كاينه شي حاجه، كاينه الالكتريسيتي، ودونك نقدروا نشوفوا نتوما اون ديتاي واش كاينه الالكتريسيتي ولا لا. هكا كيفونكسيوني البيسي ديالك، هذا هو اللونغاج ديالو 0 اي 1. لو سيستيم بينير غادي نشوفوا الكالكول اللي كيدار ولي تيب دو كالكول اللي غادي نديروهم على لو سيستيم بينير. راه الاغلبيه ديالكم شافوهم من قبل كنظن، مي ماشي مشكل هادشي يتعاود ا 0. دونك لو سيستيم انفورماتيك هو واحد l'ensemble des moyens logiciels et matériels nécessaires pour satisfaire les besoins informatiques des utilisateurs. Donc le système informatique اي حاجه تخطر لك على بالك تقدر ديرها انت في المستقبل اللي كتفاسيليتي واحد لاطاش وكدار دو مانيير اوتوماتيك. دونك انت تقدر تصوب واحد لابليكاسيون من هنا لقدام، ولا استعمال ديال لي لونغاج ولا بزاف د الحوايج اللي غادي نشوفوهم اللي غادي تقدر انت تصوب واحد لو سيستيم انفورماتيك. داكور، يكون عندك دونك سيستيم انفورماتيك باش يكون عندك خص يكون عندك كالكولاتور. الكالكولاتور فاش كنقولوا يجي في الدين ديالك هو الحاجه اللي كدير لنا التريتمون انفورماتيك كما قلنا بحال لورديناتور، وخصك دي مويان لوجيسيال. داكور، دونك هكا كانت هاد البيتيت بريزونطاسيون، بغيتها تكون ثقيله بزاف. تكون بيتيت انتروداكسيون على الكور ديالنا. ابري غادي نشوفوا لاركتيكتور ديال لورديناتور والكالكول ديال والكالكول اللي في سيستيم بينير وسيستيم اكزاديسيمال والتحويل بيناتهم باش نمشيو من سيستيم بينير لسيستيم اكزاديسيمال ولا سيستيم ديسيمال بحال هكا. دونك هادشي اللي غادي نشوفوا في هذا الكور ديال لاركتيكتور دورديناتور. من بعد في لا دوزيام بارتي غادي نشوفوا الالغوريثم. دونك هنا نحاولوا شويه نهضروا على شنو هي الالغوريثم باش تعطيكم فكره. كاين شي سؤال هنايا بخصوص هاد لابارتي هادي؟ واه الشباب اللي عنده شي سؤال يطرحوا. دونك واخا كان هادشي صراحه كان باين، يعني ما بان لي شرحتي يعني اون ديتاي. دونك اللي عندنا واحد الكيسيون غير بالنسبه لهذا الموديل ديال الارشي، حيت كنا مقسم لجوج، وكاين ما عرفتش واش كلشي كيبدا بالاركتيكتور عاد كيدوز للالغو، ولا كاين اللي كيدير الغو عاد كيدوز للاركتيكتور. يعني واش ضروري خصك تبدا مثلا هاد الكور هذا خصك تبدا من الاركتيكتور عاد دوز للالغوريثميك، اولا بامكانك تبدا بالالغوريثميك عاد مورا الاركتيكتور؟ يعني واش مرتبطين هاد لي دو بارتي ولا ماشي مشكل؟ بامكانك تبدا مثلا تبدا بالالغوريثميك، حيت على حسب لي زانسا، حيت كاين اللي مسجلين في لي جروب بريفي. ما عرفتش واش غادي يعني غادي يبداو كل واحد غادي يبدا ببارتي. ما عرفتش انا السيستيم واش غادي يقراو هادشي كما قلتي دو بروف ولا بروف واحد اللي غادي جو بونس بروف واحد بجوج. الا كان بروف واحد جو بونس غادي خصو يبدا ضروري بالاركتيكتور. مي كاينه لا بوسيبيليتي باش تقرا الالغوريثميك زعما سون سافوار هاد كاينه لا بوسيبيليتي. دونك داكور شي حاجه. اوكي شكرا سي ايوب. دونك اللي عنده دي كيسيون شي حاجه ما فهمهاش مزيان، دونك هنا كانت غير انتروداكسيون جينيرال على شنو هي لانفورماتيك، هي لاوتوماتيك زائد لانفورماسيون، كيفاش واحد المعلومه كيفاش كتريتيها. ابري غادي يدوز بيان سور كيفاش كتكومونيكا مع الاورديناتور. فين نقدر نلقى لو كور انجستري غادي يكونوا، دونك غنوقف لونجسترمون.